السلام عليكم مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا في لو سوجي تاع السيمانه اللي فاتت، اسافوار دوك نهضروا على القبائل لي تريبو اللي كانت في الجهه تاع الغرب، ستادير كانت تحت السيطره تاع الامير عبد القدس. سيغتان كانت تحت السيطره، دوك ماشي تحت السيطره، مي اون توكا نهضروا على كامل هذوك لي تريبو اللي كانت من الجهه تاع الغرب، ستادير ابخي المعاهده تاع تافنا كي لاجيري رايتي ديفيزي اون دو. اون بارتي للامير عبد القادر لا ريكوبيري، لوتر بارتي لي فرونسا رفدتها. En tout cas, donc, vous avez remarqué que le sujet il est très passionnant. Il faut beaucoup, beaucoup de recherches. Parfois, on s'ébauche. C'est pour ça qu'on dit un chercheur. Un chercheur, c'est quelqu'un qui cherche mais qui ne trouve pas forcément. Sinon, on aurait dit un trouveur. Donc, on cherche, on essaie de trouver des informations par-ci, par-là, mais la galop, des fois, c'est comme ça. Donc, on ne peut pas faire autrement. كاين حاجه ثاني كحل لو كومونتير واحد سختاني توجور بون هذا هضرت عليه بليزيور فوا بصح نعاودو باسكو ا شاك فوا il y a des gens qui زعما qui s'intéressent l'histoire يدخلوا لاشين يفوا ما فيديو هادي على العربيه اللي ما نهضرش بالعربيه ولا ما نكتبش بالعربيه هادي il y a une raison bien précise. La première c'est que ما عنديش un clavier بالعربيه. Deuxièmement, c'est que انا هاد الشيء اللي راني نعملو معاكم ولا هاد لي فيديو اللي راني نرفدها ايتو سي والله راني نخون من وقتي باش نعطي لكم باش نعمل لكم هكذا اون فيديو بار سيمون باسكو انا جي دوطخ شوز جي بوكو دو انا جو دون لا ريشيرش دون لا ريشيرش ميديكال لا ميديسين ولا ريشيرش ميديكال دونك سا bien que la stratégie ou le raisonnement est le même في l'histoire ou peu importe mais toujours est-il ما بقاش عندي جو سوي تري اوكوبي لا جورني ما بقاش باش نعاود نكتب بالعربيه باش نعاود بور فار لي تراديكسيون هادي بيان كو جو سوي تري فور في العربيه. il y a des gens qui me connaissent في تلمسان يعرفوا داير با كان هو il était professeur d'arabe. دونك الله غالب دونك سمحوا لي مي فاتني فوق ولا باغ اكزومبل الا حبيتو زعما تهضروا معايا ديريكتومون ولا تعيطوا لي فيسبوك ولا والله افيك بليزير جو في اسي دو تروفي هكذا حل الوقت باش نقسم معاكم حل نص ساعه ولا حل 3 كار دور باش نهضروا بوغ ان بو ديسكوتي اي ريفليشير سور سي فيديو ولا سور نوتر ريش هيستوار تاع لاجيري. Donc voilà, donc c'était une petite mise au point وباش نعطيكم دي زيكلارسيسمون انا باش تفهموني وثاني باش نفهموا انا سي ليدي سي حتى لو ستيل كو جوتيليز دابا سي توجور نهضر بالعربيه والفرنسيه باش الزوج يفهموني. كاين الناس اللي ما تفهمش العربيه كاين الناس اللي ما تفهمش الفرنسيه دونك نحاول باش نقسم كوبي لا بوار اون دو كما نقولوا. وثاني جوتيليز ان ستيل تري سامبل نسامبليفيه فريمون لو بلو سامبل بوسيبل باش نسمح للناس كامل باش تستفاد. على خاطر حنا اليوم ليستوار رديناها محبوسه سوا في لي موزي سوا محبوسه في لي زونيفرسيتي. سيتادير كو تينا ما قريش ليستوار ولا تو ني با في لو ميليو يونيفرسيتير اكاديميك مالكش في لو ميليو تاع لي موزي في لا كولتور دونك ما تهمكش ليستوار. الوغ سي فو ليستوار تهم كامل الناس. اوني توس كومون نقولوا اوني توس توشي انتريسي بليستوار. Parce que c'est l'histoire de chacun d'entre nous, que ce soit d'un point de vue personnel ou d'un point de vue global, une société, une famille. Donc, لازم الناس تستفاد ولازم الناس تبحث في l'histoire. ماشي نقول لكم تبحثوا زعما تمشيو في لي بيتي ديتاي ولا بصح المهم يكون عندكم ثقافه حتى تكون خفيفه بصح المهم هذيك الثقافه الخفيفه كي دوك تمدوها لولادكم عاود ولادكم حتى هما يزيدوا يثقفوا اكسيتيرا وراه عندهم اليوم لي مويان تكنولوجيك ايتو دونك ان شاء الله هما يزيدوا يفون انكور بلوس هذوك لي زونفون تاعنا يفون انكور بلوس ديفلوبي لو كوتي هيستوريك. وثاني سي عيب انا جو تروك سي حشومه وعيب الانسان عايش في حل المدينه وما يعرفش ليستوار تاعها. سي غراف. كم moi des fois je donne des exemples نقولهم بلي تعرفوا لي جوار فلاني واش ياكل واش يشرب شحال يخلص واش شحال شراوه الكلوب الفلاني شحال شرا فو كونيسي كامل لي ديتاي بصح تجي في المدينه تاعك ساكن فيها ولي مونيمون قدامك دي فوا مثلا بالك حتى دارك بالك لي ميتوين تاع المونيمون وما تعرفوش سي عيب وحشوبه. جو تروف كو سي خاصنا هكذا une culture historique. وحتى في لا تيلي باغ اكزومبل il faut changer la pédagogie, il faut intéresser les gens في l'histoire en leur proposant un contenu simple facile وثاني pour que les gens puissent s'identifier. طيب حنا كي يجيب لك دي فوا هكذا كيهضر لك على ليستوار يجي يحطها لك في الوسط هكذا كما نقولوا ما كان لا انتروداكسيون لا والو يجي يهضر لك عليها وخلاص.
تسقسي الناس على تلمسان يقول لك تلمسان الحضاره بصح واش سميها الحضاره ما يعرفش. لا واحد اخر يقول لك لا سي الزواج هادي سا كوت شير هادي. دونك سي توجور لي ميم كليشي كي روفيان. عاود واحد تسقسيه على وهران فو روندي كونت بلي وهران اليوم حنا اون لا ديغرادي رديناها باغي تو ليستوار تاع وهران لا ريش استوار تاع وهران. كي تهضروا على وهران يجبد لك غير على الصوالح اللي ماشي ملاح. سي كوم سي وهران ما كان فيها لا علماء ما كانت لا متطوره لو يهضروا غير على وهران دان بوين فيو نيجاتيف. لا ولا الجي باغاي ولا عنابه ولا لغوات ولا قسنطين. بالك بلي حنا اليوم دوك نهضر لكم على حالي تخيبي لا ريشيس نتاعنا على انستيماب. قلت لهم فين تصيب بلاد تمشى تحفر تصيب اون بيير رومان ولا تصيب ولا تصيب هكذا دي زارتيفاكت كي دات لا بيريود بري هيستوريك ما كانش. سي تري غار في لو موند دان بيي هكذا. سي تري سي اون ريشيس لينا. كاين دي جون باغ اكزومبل كان نمشيو بيي دو غوف نجيو هنا لامريك دو نور ولا دي فوا حيط كي دات دان سياكل يقعدوا يحاولوا عليه ويحافظوا عليه. حنا عندنا دي مونيمون كي دات كي دات دي بيريود بري هيستوريك وما حافظناش عليهم ونفوتوا عليهم كوم سي سيتي غير. سي غراف سي تري غراف. لازم الانسان هو على بالك لو كان ما سونسيبيليز با لي جون، لو كان ما يحش باللي هذاك المونيمون تاعو ماشي يحاول عليه. حنا مثلا تدخل حل الميوزي ولا تدخل حل الجامعه ولا تجبد لاباري فوتو يجي يجري موراك علاش راك تصور وعلاش راك تعمل هذه. تحسب المونيمون تاعو مونيمون ماشي نتاعك، مونيمون تاع كامل الناس، مونيمون تاع كامل الجزائريين، مونيمون تاع كامل المسلمين. هذاك الجامع نابارتيان با. هذاك الجامع ربي جابو حطو في هذيك المدينه سا ابارتيان با لهذيك المدينه. هذيك سيتي جوست كوما سا ابارتيان ا تو الموند. هو كي يجي يهضر لك على جنب تحس باللي هذاك الجامع راك تحس باللي راك تخون ولا راك تعمل حاجه اللي ماشي مليحه. يقول لك لا جيب لي اوتوريزاسيون باش تطلع السمعه. لا جيب هذيك كيسيون ماشي فو با كومبليكي لي شوز. فو كو لي شوز سوا سامبل. كيفاش حاب ان اونفون il s'intéresse l'histoire alors que بواه راك مبلوكيه ما تخليه يعمل والو. يمشي لحال الموزي لا ما عندكش تشوف، عندك غير تشوف ما عندكش الحق تصور. صح سيدي on peut parfois comprendre les gens peuvent il s'agit d'une collection privée et les gens veulent pas que les photos circulent sur internet mais بصح toujours est-il on peut faire un minimum d'effort. كما نقولوا تسمح الناس بحال ليكول يجيو فيغ دي سورتي ايدوكاتيف اون فامي هادي يعبي ولادو يوري لهم هادي. مي il faut que la culture s'ouvre. C'est pour ça que comme l'histoire حصرناها دون حطيناها فحال لابواط وبلعنا عليها. لو كان باش تدخل هذيك لابواط خاصك تمشي للونيفرسيتي وباش تعاود تدخل هذيك لابواط خاصك تكون في المينيستير دو لا كولتور ولا في ولا ليكول كولتور بي امبورط هاد الصوالح. نو faut que tout le monde s'intéresse. Je comprends que on veut protéger le patrimoine et tout, mais on ne protégerait jamais le monument لو كان ما تسنسيبيليزيش هذاك الانسان اللي يهتم بالتاريخ. الا خاصك تحاول على المونيمون تاعك خاصك تفهم الناس توريه لهم وتدخلهم وتردهم كيوريو على هذاك المونيمون. سينو سي با بوسيبل. هو بوغ لي راه شايفو غير حيط وخلاص. بصح كي توري له وتفهمو وتقول له كذا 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 هذاك الانسان يولي يحس بلي هذاك الشيء نتاعو ça m'appartient, ça appartient à ma mémoire, ça appartient à ma culture, ça appartient à mon pays. Donc mon pays c'est à moi, c'est à nous tous. Donc il faut vraiment changer la philosophie et la stratégie. En tout cas, nous commençons comme le petit rappel. Donc la dernière fois, هضرت على الأغليك تاع الغرب تاع l'ouest ولا la région occidentale. مرتكم فيه كاين 5 الأغليك. في الأغليك تاع الجبيلية بني عامر غسل ترارة والأنقاد. هضرت لكم على الجبيلية اللي كان فيها أصحاب تلمسان، وهضرت لكم اللي كان فيها أصحاب تلمسان وكان تانيك فيها بني سميال بني ورنيد بني ورياش ولاد رياح. هادو كامل اللي كانوا تماك فيها غروسو مودو فيه 4 كما تكون أهل الواد أصحاب تلمسان الجبيلية إي ولاد رياح. اليوم دوك نهضر لكم على زوج أغليك هما بني عامر والغسل. دوك بني عامر نبدا لكم السونطا غادي باش ما نضيعوش الوقت. دوك نعطيكم بزاف تاع الاسومه اليوم. دوك فوزالي اونطون بزاف تاع الاسومه هكذا باسكو فوزالي كومبخون تاع علاش راني حاب نذكرهم لكم اليوم باسكو باش تفهموا pour déterminer la complication اللي كاينين parfois en faisant des recherches وباش تفهموا تانيك باللي
ça se croise. كامل هادو les noms, كامل هاد les tribus اللي دوك نهضر لكم عليهم, ça se croise, bien que le territoire نتاعهم il était plus ou moins délimité, mais de temps en temps vous allez تشوفوا باللي كانت هذا متداخل في هذا, donc automatiquement c'est très difficile parfois de faire des recherches sur le sujet. دونك قبيله ولا الاغريق تاع بني عامر. دونك بني عامر هو بني عامر ولا الاغريق هذا هو الكبير كامل اللي كان في الوست. كبير تالمون كبير حتى اللي كان يوصل حتى من جهه الانقاد الشراقه, سيتادير هذوك الانقاد اللي ماجين من جهه لي فرونتيير الجيرو ماروكان. دونك هو كان اكسيتوندي, كان داخل فيه حميان تاع الصحراء, وكان داخل فيه الانقاد الشراقه كما اللي هضرتها, وكان داخل فيه حاله بارتي تاع هاد الانقاد. بصح هاد لا بارتي اللي كانوا يسموها انقاد الغرابه, بصح هاد انقاد الغرابه كانت تحت الدوميناسيون تاع المغرب. دونك سي بور سيت ريزون لا دانيير فوا قلت لكم بلي وجده حتى هي فيزي بارتي, بون هي فيزي بارتي ليبوك دو لا بيريود زيانيد, فيزي بارتي دو غوفرنمون زياني, السلطنه زياني. بصح عاود بلو تار هاد لا تريبو تاع الانقاد كونت سيت انستالي بين الجيري والمغرب, دونك ولات مقسومه في النص, الانقاد الغرابه ولات في المغرب والانقاد الشراقه ولات في الجزائر. دونك هادي, دونك هو سي لو بلو فاست, هو الكبير, هذا الاغليق هو الكبير, هو اللي كان فيه الناس بزاف, هو اللي كان فيه هو اللي كان فيه كما نقولوا اللي كان الامير عبد القادر يجبد منه بزاف تاع لي مويان, سادير لي كافاليي لوم لي زوم اي تو بور لارمي نتاعو في لي ريفولوسيون اللي كان يعملهم كونت لا كولونيزاسيون فرونسيز. Alors, donc Bni Amr, هما يقول لك كما la dernière fois je l'ai cité, هادو Bni Amr c'est une tribu, certains يقول لك بلي c'est une tribu اللي هما mixte, تزوجوا مع القبائل ولا لي autochtones تاع لي territoires algériens, وهما تزوجوا plus exactement avec ce qu'on appelle الجواد. الجواد هما لي غران تاع لا tribu كيسمها المحل. المحل هما يقول لك هما تزوجوا معاهم. autrement يقول لك هما non ce sont des عرب purs. وهاد العرب بيغ منين جاو وقت الرحلات لي موفمون هي هلاليه, نهار اللي الخليفه المعز سمح لهم باش يقطعوا لو نيل وجاو, بصح هما كي جاو جاو كانوا يسوتني ولا جاو او ميم طون que la période تاع les Hilaliens où ils ont mis 2 siècles باش يوصلوا حتى l'Oranil pour s'installer fin de la région. Et comme vous le savez, la région elle est très fertile, elle est riche, l'ouest de l'Algérie comme de toutes les façons حتى à l'est, le nord de l'Algérie il est très riche بالفلاحة, très riche في les terres agricoles, في الماء et tout. Donc ce sont des conditions propices pour que les tribus s'installent et choisissent le territoire algérien comme un territoire définitif باش يسكنوا فيه. الوغ دونك بني عامر هما كان عندهم هما يقول لك بلي سيتي اون بارتي سيتي elle était pacifique, ما كان خاطيهم المشاكل وكان خاطيهم شغل ما كانوش يعملوا الجهاد بزاف. بكري هكذا كان كي جا الامير عبد القادر خرجت هذيك لانوسو تاع الجهاد وباش نحاربوا الرومين, نخرجوا المشركين هما الفرنسا ايتو. دونك هما كانوا اون بارتي منهم كان خاطيهم الجهاد, هما كانوا يعيشوا هذوك سكون ابل لي تيريتوار ولا لي تريبو مارابوك, هما كانوا لي فرونسي يسميوهم سادير ولاد سيدي فلان ولاد سيدي فلان. وكاين دوطخ تريبو اللي هما كانوا ريان افوار بك لي تريبو تاع المارابو, هما كانوا يسميوهم لي ولاد فلان, واخا ماشي سيدي, ماشي كي تسمعوا سيدي ولاد سيدي كذا, سيدي صافدي باللي سيتي ان شريف. على حنا في الجيري لو سيستيم لا ريغل اي تري سامبل, كي الانسان يسو ديكلار شريف يسميوه سيدي تكبر به. عاود كي لي ديسوندون تاعو لي ديسيبل تاعهم يسميوهم ولاد سيدي فلان. كي تسمعوا ولاد سيدي فلان صافي دير هذاك الفيراج تاع الشريف تاع الشرفه, والشيخ تاعهم الى تروفي لو شيف تاع ديك الزاويه ولا تاع ديك الفيلاج الى تروفي اون ديسوندونس مع الرسول صلى الله عليه وسلم. Et ça, je vous envoie vers ma vidéo على الشرفه. Et d'ailleurs, on me pose la question, j'ai coupé les commentaires de la vidéo, les noms de famille ou الشرفه. Je les ai arrêtés parce que plusieurs personnes s'insultaient. Des mots, j'ai trouvé que les choses ont dégénéré. Donc j'ai coupé les commentaires pour préserver les gens, parce que c'est عيب وحشومه. des fois تشوف الناس هكذا كتقرا كومونتير تشوفوا بلي ما شاء الله يعرف العربيه يعرف الفرنسي يكتب غايه ما يغلطش, وهذه وما مطا يهضر حال الكلام اللي كي ديغرادون.
عيب وحشومه. Je trouve que وانا je me considère responsable. انا je ne fais pas comme les autres. قال نعمل اون فيديو ونخلي الناس تدابز وتعارك مورايا، لا عيب. الانسان سورتو الانسان كي يدخل باش يسمع دي فيديو على ليستوار نورمالمون يكون مثقف، نورمالمون يكون عنده اون كولتور، نورمالمون يكون واجد. ما حناش نشوفوا دي فيديو تاع لي شات تاع القطوط ولا تاع الكلاب ولا هاد الصوالح، نو حنا نشوفوا دي فيديو تاع الثقافه، الفيديو اللي تهم ليستوار نتاعنا. دونك اوتوماتيكمون الناس كي تجي نورمالمون تشوف هاد دي فيديو تكون كما تكون مجهزه نفسها، بصح كي تشوفو يهضر ويشكل سي عيب سي ديسوفون. مي بون دونك هذا علاش جي كوبي لي كومونتير في هذوك لي دو فيديو. الوغ دونك هاد القبائل كان عندهم لاغا، هو لاغا نتاعو ils étaient plus ou moins indépendants على البايلك تاع الترك على ليبوك. بصح كانوا يدفعوا ان تريبو في العام. لي زامبو ما كانوا يدفعوا تقريبا 4000 بوجو على ليبوك. C'est une monnaie qui faisait à peu près un boujou égal à 0,5 francs d'époque. وحنا دوك نهضر لكم على لا موني هذه. دونك لي بني عامر هما شكون هما؟ شوف عندك ولاد سليمان. بني عامر كنت هضرت عليها، سي توت لا ريجيون تاعو تقريبا مجيت وهران، السبخات، تسالا، تموشنت، هادو كامل كانوا يوصلوا كما قلت لكم حتى لي فرونتيير الجيرو ماروكان. دونك عندك ولاد سليمان، عندك الحساسنه. هادو ولاد سليمان فيهم لي ولاد سليمان اللي فيهم الدواير، سكون ابل دواير، ولا اللي فيهم الدواير تاع المرابط، الدوار كما نقولوا. الدوار هو الدوار زعما غير السكان فيه، ولا كاين الدوار اللي فيه الشيخ، هذاك الشيخ تاع المرابط. دوك هادو هما ولاد سليمان، هما كاين فيهم 100 دوار نورمال و 50 دوار تاع الشيخ. عاد عندك الحساسنه، عاد عندك ولاد ابراهيم، ولاد سيدي خالد، ولاد سيدي بوزيد، ولاد سيدي علي بنيوب. هادو ولاد سيدي علي بنيوب ما كان عندهم لا ريجون تاعهم كان ماشي بعيد على حمام بوحنيفيه، هذاك اللي ماشي مجيت معسكر، كانوا تماك انستالي. اي بلوز اكزاكتومون كانوا انستالي مجيت حلوان كيسمو واد مقرا. وهذا واد مقرا ابارامون يافي اون سورس تيرمال، كان فيه حتى هو حال سورس هكذا سخونه اللي كانوا بكري كانوا يتحموا فيها. هادو ولاد وهذيك لا سورس على دوني نيسونس الحمام اللي كان كيسمو حمام بنيوب. وهذا الحمام ماجي، هادو ولاد علي بنيوب، سيدي علي بنيوب مجيت حال الجبال اللي كانوا البكري اللي تخبي يسميوهم جبل، ولا العرب كانوا يسميوهم جبل بكاره ولا البكايره، سيتادير البقره ولو فو. علاش؟ باسكو لو فو. علاش؟ باسكو كي تشوفوا هذوك الجبال يقول لك تحسبهم بقره راها محطوطه. دونك سي بور سا دوني نيسونس او نون بكاره. هذوك بكاره بارفوا vous entendez بكاره سي par rapport à ça parce qu'ils viennent de cette tribu. هاد لا تريبو ماجي هذوك الجبال اللي العرب بكري سماوهم بكاره ولا بكايره، سيتادير la vache et son veau parce que ça donnait هذيك لا فورم. الوغ دونك عاود عندك لي سيتيام. دونك لي سيتيام عندك الدوي عيسى، ولاد ميمون. هادو ولاد ميمون اللي نعرفوهم ماجي من جهه ليسر، اللي من جهه لا ريجون تاع تلمسان. عاود عندك محمدات، هادو حتى هما من جهه لا ريجون تاع تلمسان من جهه ليسر. عاود ولاد سيد العبدلي، هادو راه معروفين من جهه ليسر حتى هما. ولاد سيدي احمد بن يوسف ماجين على يسر اونكور اون فوا. ولاد خالفه هما الماجين هادو من جهه ماشي بعاد على ولهاصه، هادو ولاد خالفه ماشي بعاد على ولهاصه، هما ماشي محدودين في لو نور نتاعهم، لو تيريتوار تاعهم محدود في النور بولاد جباره، ولاد زاير، ولاد سيد العبدلي، وولاد سيدي احمد بن يوسف حتى هما يديليميت لو تيريتوار نتاعهم. عاود عندك ولاد جباره بروبرمون دي. il faut rappeler تاني شحال حاجه، سي كو beaucoup de monuments romains نصيبوهم في هادو لي تريبو، نصيبوهم في هادو لي فيلاج، وهادو تاع اللي راني نهضر لكم عليهم. لي فرونسي كي كانوا يجيو كانوا كانوا يعملوا لي زيكسبيديسيون تاعهم، هما سيتي دي زيكسبيديسيون نون سولمون باش يعرفوا واش راه يصرا في هذاك الدور، باسكو فولي كومبروند لو سيستيم كيفاش راه تمشي. سيتادير سيتي اون فورم داسبيوناج بكري كانوا يعملوها، يجيو يعملوا ينوتيو توت لي زانفورماسيون، شحال هذاك الدوار الفلاني، شحال هذاك الدوار الفلاني، شحال عنده عواد هادي، شحال كافالي. علاش؟ باش يقيموا لارمي تاع الامير عبد القادر. قال الامير عبد القادر il peut avoir ça، باش كانوا يضربوا الحساب نتاعهم. دونك هما هادو كي كانوا يجيو كانوا تانيك او ميم طون كانوا يفهموا علاش هادو الناس سون انستالي في هادوك في هاد الدوار ولا في هادوك لي فيلاج. سوفون هاد لي فيلاج كان فيهم دي مونيمون ولا دي فيستيج رومان. Donc ça veut dire que les Romains, bon, ça on le sait, je l'ai déjà détaillé, étaient complètement étalés sur la région
نور تاع لالجيري. ودايوغ هذاك حاله بارتي تاع هاد الاغليك يقول لك مشيت بلوز اكزاكتومون مشيت للبور تاع سيدي جلول اللي كان فيه مشيت حاله ريجيون مشيت للبور تاع سيدي جلول. يقول لك بلي كاين حل حمام تماك هو كيسموه حمام العافيه ولا تانيك ويسميوه السوق نتاع ولاد السوق تاع وليد السلطان. السوق وليد السلطان c'est-à-dire le marché du fils du roi. Donc pour vous dire le nom, déjà le nom signifie le marché تاع وليد السلطان, ça veut dire le sultan, probablement sultan Ziani, son fils avait un marché sur place. عاوتاني sur la rive droite على هذا البور تاع سيدي جلول نصيبو واد سنان ولا المدينه تاع الكرمه ولا الاخبان. هذه يسميوها تانيك لا فيل دو فيغي اي دي فوتور. هما souvent les villages comme vous le savez ils prennent le nom par rapport au soit la tribu dominante اللي كانت تما ou encore par rapport à un fait historique marquant sur ce territoire. Alors عاود la 13e tribu عندك ولاد جبارة. عاود هادو مجيت واد الحلوف مجيت عين تموشد. ولاد سيدي مسعود ماجين مجيت المالح. ولاد بوعامر ماجين حتى ما مجيت المالح. وعندهم سيدي سعيد عندهم المرابو تاع مرابط تاعهم هو سيدي سعيد مجيت جبل كولوغلي. عندك الاغواط هادو الاغواط ماجين مجيت ولاد زاير والخليفه بوحميدي هو اللي كان يحكم فيهم. عندك الشفاع هادو عندك ماجي مجيت واد تافنه ماشي بعيد. ولاد عبد الله هادو ولاد عبد الله هما ماشي بعاد على حمام بوحجر. حمام بوحجر هذاك اللي ماجي شق عين تموشت. عاود عندك ولاد زاير عاود العزاج ولاد سيدي ماشو. وعاود عندك الجيزه ولاد سيدي خالم. ايه 24 ولاد علي. عاود المايده وعاود عندك الشرفه تاع مبتوه والقطارنيه. هادو هما لي تريبو كي فورمي برينسيبالمون الاغليك تاع بني عامر. دونك جو ريبيت رابيدمون باش هكذا بور كو فو بيسي لي روتونيغ بالك ان شاء الله. عندك ولاد سليمان الحساسنه ولاد ابراهيم ولاد سيدي خالد ولاد سيدي بوزيد ولاد علي بن يوب دوي عيسى ولاد ميمون محميدات ولاد سيدي العبدلي ولاد سيدي احمد بن يوسف ولاد خلفه ولاد جباره ولاد جباره ولاد سيدي مسعود ولاد بوعمر الاغوات الشفاع ولاد عبد الله ولاد زاير العزاج ولاد سيدي ماشو الجيزه ولاد سيدي خالم ولاد علي المايده الشرفه نتاع مبتوه والقطارنيه. وهادو ابوبخي كما قلت لكم باغ اكزومبل نعطيكم كما قلت لكم سي لو بلو فاست سي لو بلو بوبلي. نعطيكم كالكو ستاتيستيك لي فرونسي كنرفدوهم عليهم. قالك هاد الاغليك كامل il possédait les gens تاعي il possédait 7315 طون تخيمه possédait 5150 cavaliers و 4330 fantassins. هما سي دي فورس كي بو نون نيغليجابل اللي كان الامير عبد القادر كان يتكل عليها sur dans sa conquête dans sa révolution contre la colonisation française. Donc هذا على سيدي عام. Donc on va passer à Roussel. هذا Roussel je l'avais détaillé. هذا يهضر عليه ابن خلدون في التاريخ نتاعو. هذا Roussel c'est par rapport لحال البيرسوناج اللي هو جا وقت ابوبري وقت الهلاليه. وهذا الاغليك هو ماجي محصور في لو نور بتلمسان وماجي بين واد حميان ووادي السر اليست. وعندك لا تافنه وعندك التافنه واد الزيتون هو واد الزيتون هذاك اللي ماجي تصبره ماجي في الوسط. عاود عندك تلمسان عندك الجبايليه تاع تلمسان ستادير لي تريبو تاع تلمسان هذوك ثاني كيحاصروه من جهه تاع الوسط. وعندك التراره وعندك لي بني عامر في الوسط. Donc c'est ça la limite نتاعو. C'est un territoire ماشي كبير بزاف بصح il est considérable quand même. Donc هاد الغوسل فيه plusieurs subdivisions. واسم فيه بني وعزان. هادو بني وعزان فين ماجين نسمعوا عليهم بزاف في تلمسان اللي بني وعزان هادو ماجين بين الجبايليه تاع تلمسان
والولاد الا ولاد الا. ولو نور عندك ماجين الكرزابه، ولاست ماجين السيد العبدي. هادو هما بلوس هادو بني وعزان هما فيهم بليزيور تريبو اللي ما نهضروش عليهم سانسا. عندك ولاد الا ولا ولاد علا، بارفوا كاين اللي يسميهم ولاد علا. دونك هما ساكنين في السود تاع تلمسان، ماشي في لو سود. عندك وماشي بعاد على، وثاني كاين اللي ساكن فيهم بجهه عين الحوت. هما التيريتوار نتاعهم ملاست قابضهم بني وعزان. في الشمال عندك لي عوامر، في الواس عندك العنايه، وعندك ولاد سيدي ابراهيم ولا حال اهل الانقاد بارفوا اللي هما قابضينهم من جهه الغرب. عاد عندك تخوازيام تريبو كي فورم الاغليك تاع الغسل هما الكرزابه. الكرزابه هما محاصرين بين الويست عندك العوامر، لو سود بني وعزان، لاست عندك مديونه الشراقه، وفي الشمال عندك الفحول. عاود عندك كاتريام تريبو العوامر عندك او سود ماجين لو سود. شكون اللي محاصرينهم؟ ولاد علا بني وعزان، ولاد علا بني وعزان. الويست محاصرينهم زناته، في الشمال الفحول، الاست عندك الكرزابه امام. وهما عاود عندك لي سو ديبيز اون سي تريبو حتى هما ما نهضروش عليهم. ولاد الخويوان عندك محاصرين الويست بزناته، عاود عندك ولاد شع، في الشمال عندك ولاد رحال، عاود عندك فلاس العوامر، وفي لو سود ولاد علا. عاد عندك زناته هذيك اللي ما جا من جهه لايروبور زناته اللي نعرفوهم هما الويست محاصرينهم ولاد رياح، في الشمال ولاد شع، في الشرق ولاد خوان، وفي لو سود ايفيدامون ولاد احمد بن برايهم والعنايه. عاد عندك ولاد الشع بروبرمون دي هما ماجين سوغ لي غيف تاع التافنه، ماشي بعاد على بني مسهل وماشي بعاد على زناته. ولاد رحال حتى هما الماجين على التافنه وعلى اليسر. هما ماجين اكزاكتومون اللي فين الوادي يسر يكب في تافنه. عاود المكنيه هما الماجين سوغ لا غيف دغوات تاع تافنه، هما شويه من تحت وادي السر، ومحاصرينهم والهاصه والتراره. عاود عندك مديونه الغرابه ستادير لي زوكسيدونتو. عين غرابه وما بوزي لا كيسيون على عين غرابه هذيك اللي ما جا من جهه تيرني بني هديه. عين غرابه هذيك كانوا يسميوها عين غرابه ستادير لا سورس دي زوكسيدونتو، ماشي اوكسيدونتو دي بوينت فيو كرين، مي اللي ماجين على الغرب. هذيك العين اللي ماجين على الغرب، كما عين الشراقه سو سون سو اللي ماجين على الشرق. صاي بوكو فو بيسي كومبرون. عندك مديونه الغرابه دونك هما محاصرينهم الفحول، ومديونه الشراقه ولا اونكور واد خلافه والهاصه في لو نور. قالك هادي ابوبخي elle produit ce qu'on appelle le carmes. C'est une pierre, je pense, ou la manche عارف. C'est une pierre qui la vend à peu près de 3 ou 4 bijoux en moyenne. عندك الفحول معروفه، ما جا على وادي السر معروفه، وثاني ما جا على السكاك. وهما هذوك الفحول فيها دي غوين رومان والتيريتوار نتاعهم خليك لومبلاسمون تاعهم اللي كانوا يسميوه اليوم اللي فين هما ماجين الفحول كيسمو الصومعه ستادير لو ميناري، باسكو بكري كاين الميناري من تماك. عاود عندك مديونه الشراقه هما ساكنين ماشي بعاد على ولاد زاير وولاد خلفه، ومديونه الغرابه الواس كوم لو سون نو لانديك، والكرزابه. وهادو قالك لا فورس نتاعهم اللي كانت عند الامير عبد القادر هو كانت 4950 طون خيمه، 1360 كافاليي، وعندك 4900 فونتاس. دونك هادو على الاغليك تاع بني عامر والاغليك تاع الغسل. وهذا الاغليك تاع الغسل داخل فيه الرمشي كما هضرت عليه. جو فو كونساي دالي ريفوار ما فيديو تاع الرمشي. دوك لازم باقي لنا ان شاء الله لا سيمين بروشين دوك نهضروا على الاغليك تاع التراره، ودوك نهضروا ثاني على والهاصه ولا تريبو تاعو والاغليك تاع الانقاد، ونكملوا مع لي تريبو باش ما تقولوليش باللي ما هضرتش على التريبو الفلانيه ولا الفلانيه. دوك انا هادشي اللي راني نعطيه لكم سي باسكو باش الناس بو كال بويس ان بو تروفي دي روبير باغ كي تجي تفتش تجي تبحث. مي مالوغوزمون ما قدوش نصيبو توت لي انفورماسيون، الله غالب. مي دو طون زون طون غير صبت دي شوز ولا راني جو لي بارطاج معاكم، وان شاء الله باش كل واحد يستفاد. دايوغ جو فو ريميرسي، نشكركم بزاف باسكو
de gens, beaucoup de membres, ils m'envoient des messages privés pour compléter l'information flania, soit pour confirmer tiens, ce que je dis, ou j'apprends énormément. Et ça, je trouve que c'est inestimable. Aussi par rapport les publications que je fais avec ma chaîne, mais chez les vidéos, des publications des fois, j'ai vu que vous êtes intéressé, ça vous intéresse l'histoire. Donc, Inch'Allah, donc, de plus en plus, je vais publier des choses à l'histoire interne. Donc, نهضر لكم تاني على la Sicile الصقلية اللي وقت اللي كانت مسلمة وقت الدولة الأغالبة. Je vais publier, donc surveillez cet onglet souvent parce que vous allez trouver des informations techniques très riches qui nous concernent, nous les musulmans en général et les Algériens en particulier. Inch'Allah, barakallahu fikum, shukran, merci pour tout, merci pour votre fidélité, on la semaine prochaine. Salam alaikum, shukran.